الله وكيلك اخذته لابو هلال على قرنه ما فيها الدومنه وصرفته عن وش الدنيا، حفرت له جوره على قياسه وطمرته، قول الله يرحمه. يلا لا يرحمه، شو كان بغل، مديت له ايدي بالخير قام عبض لي اياها. بس لو اعرف شو كان عامل معك هالقليل الاصل. انت قلتها قليل اصل، وكل واحد بيشتغل معي وبيطلع قليل اصل بده يشوف نفس المصير اللي شافه ابو هلال، يعني سكينة تبربش رقبته. ونحن لها مأمون بيك، نحن خدامين طيبين، انت بس قل لي مين قليل الاصل والباقي علي. شرف، هي 100 ليرة تعبتك معي. 100 ليرة؟ 100 فلس؟ روح الله يديمك يا بيك، بس هيك كتير. لك ما كتير عليك يا ابو ساطور، بس المهم انك تعرف زلمتي لازم يكون مخلص الي. رقبتي الك يا بيك. باين باين من سحنتك يا ابو ساطور. إذا منح أصيل أصيل اسألوني عليه لهالواطي، أنا اللي بعرفه. مأمون بيك. تفضل. كيف ملاقي لي النمس معك؟ هلا النمس لحد هلا ماشي معي مثل الألف، بس إذا حاص ولا لاص رح أخبرك مشان تبربش لي رقبته. وأنا جاهز يا بيك، بس أعطيني إشارة من إصبعتك. شو عليه بسيطة، هذا اللي ما كنت عامل حسابه، إنك تطلع واطي وكلب وندل يا أبو ساطور، بس على مين؟ لك على النمس يلي ما بتسوى فلس. لك أخي شو بدك أنت كمان بأم زكي؟ اختي قصة طويلة بعدين بحكي لك اياها، يستر عرضك. قومي اطلعي انكشي لي اياها من تحت تقطيع الارض. يلا. طيب طيب ماشي، رايحة على الاسطوح اسأل عنها فوزية. ايه اوام اختي اوام، الله يرضى عليكي. اهلين عقيد. اهلين خال، شلونك؟ الحمد لله. بتعرف انه ابي بده ياخذني على الكتاب؟ شو هالحكي؟ إيه علي ما علي، إذا بتروح على الكتاب وبتحفظ القرآن الكريم لحتى أخذك معي على الحج. بناخذ معنا تيتي؟ وبناخذ معنا تيتي، يسعد لي ربك. وين وين أم زكي وين؟ شو بده من أم زكي؟